كنت أخاف السير في حذاء الجلد، أثبت قدمي لوزتين أدقهما في الحذاء بمسمارين، وأخشى أن يميل لي كقارب صيد في عرض البحر. وأنا صغيرة كنت أخشى الخطى والخطى وصوت مجدافين يمشيان الهوينة على خد الموج. وأنا صغيرة كنت أتخطى حذائي بصعوبة فآخذه معي محارة لينام في سريري، أحمر بوردة زورقا صغيرا من فضة. وأنا صغيرة كنت أرسم خطا ملاحيا لنفسي وأقف عليه لا أغادر، ولكن قلبي كان حرا كطائر نورا. وأنا صغيرة كانت سمت حصة للخط العربي، وكنت أكتب كل الكلمات بطلاقة عدا كلمة لا. أما كلمة نعم فهي مصبوبة على السبورة في زجاجات رسائل الغرق برمل ملون تقسمه المعلمة على شاطئ الفصل، فيكون نصيبي منه كبيرا يشكل نجمة بحر وقنديلا أزرق كاويا كان. لذا صرت أكره كلمة نعم والرمل الملون، أحب الزجاج المسنون وكلمة لا، رغم أنني لم أرها في صدفة أبدا، ولكنها ستلمع في محارتي ذات يوم. لذا صرت أكره كلمة نعم والرمل الملون، أحب الزجاج المسنون وكلمة لا، رغم أنني لم أرها في صدفة أبدا، ولكنها ستلمع في محارتي ذات يوم كاللؤلؤ والمرجان. أقول ذلك دائما لنفسي وأنا أوشوش البحر. وأنا كبيرة كانت سمت خطوط حمراء لا يجب أن أخطر نحوها أو أخاطر، كأن أقرب المجداف أو أقف على الدفة أو حتى أن أقع في الشبكة، رغم أنني في كل الأحوال نفس تلك السمكة. وأنا كبيرة كنت أتخطر نحو 50 بذكاء طفلة تخاف السير في الحذاء. وأنا كبيرة كنت أحمل حذائي إلى سريري أحمر بوردة زورقا صغيرا من فضة، وكنت أضحك كثيرا لأنني لم أكبر، لا زلت أخاف السير في حذائي الجديد، أحتذي حذو خطوي في طفولتي، ولكنني لا زلت أكره كلمة نعم والرمل الملون، أحب الزجاج المسنون وكلمة لا، رغم أنني لم أرها في صدفة أبدا، ولكنها ستلمع في محارتي ذات يوم كاللؤلؤ والمرجان. قلت ذلك دائما لنفسي.